في واحد بيحضر مسلسل جبل ومتأثر كتير بجبل. في لقطة بالمسلسل جبل بينادي مرته سمية بيقول لها أعطيني المشط وهو بالحمام، فبيمسك لها إيده. الأخ هون حب يقلده وفات على الحمام ونادى مرته وصار يصيح على مرته أعطيني المشط، وهي ما كانت ترد. وبالأخير لحتى سمعت وقالت له شو بدك؟ قال لها منيح اللي سمعتيني، صياحي عبى الحارة، جيب المشط وتعالي. اجت لعنده مرته قالت له ليش عم تجوعر؟ قالت له ليك المشط عندك بالحمام مقبور، بعدين ليش بدك المشط إذا أنت مالك شعر؟ قام قال لها خلص معناتها جيب المنشفة وتعالي. صارت مرته تصيح وتقول له 1000 مرة قلت لك خذ منشفتك معك على الحمام، ما بكفيني الطبخ وما بكفيني أولادك، ناقصني أنت كمان. المهم بعد محاضرة طويلة عريضة جابت له المنشفة، دقت الباب، هو هون ما صدق مسك إيدها، ومن كتر ما هو شاد على إيدها إيدها التوت وفاتت مسكت الباب ببطنها وزحلقت بالمي اللي كانت بالحمام ووقعت على راسها، وصارت تصيح وتستريح والتموا الجيران على صوتها. المهم نقلوا المرأة على المستشفى، إيديها التنتين مكسورين و13 قطبة براسها، وهو هرب من الشرطة لأنه رافع عليه قضية شروع بالقتل، وليل نهار عم يدعي على جبل، الله لا يوفقك يا جبل. مشان تعرف.